أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. 7 أخطاء إذا فعلها مزارع جمح في عملية الري تقلل من إنتاج الجمح وأحيانا تدمر محصول الجمح. أرضك بتنتج تعالى ما حد غيرك يفيدك يا صاحبي ليه عيش تعالى عالخلق وتمد ايدك هلا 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 والله يعينك دي الغربة زادت وطالت وطالت يا ولدي بيني وبينك الفاس على الأرض تنزل الأرض تضحك شايق تفرح وتجمع وتغزل دوبك ومهرك يا عايق وعلى جبينك يزينك دي الغربة زادت وطالت يا ولدي بيني وبينك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلي على الحبيب قلبك يطيب ان شاء الله. النهارده لسه مكملين معاكم برضو عن زراعة القمح من الزراعة حتى الحصاد، وبنحاول نوصل لكم اي معلومة او اي حاجة جديدة عشان الكل يستفيد. اتكلم النهارده عن 7 اخطاء او 7 ممارسات يفعلها مزارع القمح، واذا فعلها تقلل من انتاج القمح واحيانا تدمر محصول القمح نهائيا. ايه ال7 اخطاء دولت اللي بيفعلهم مزارع القمح؟ طبعا قبل ما نتكلم عن 7 اخطاء دولت دعمنا بلايك واشتراك وفعلوا الجرس عشان توصلكم كل جديد ان شاء الله. طبعا قبل ما نتكلم في 7 اخطاء دولت في حاجات اساسيات، يعني احنا مثلا القمح بيروى من 4 ل5 ريات في وجه بحري، وفي الصعيد لحد 6 ريات. في الارض الرمليه بيروى من كل 7 ايام كل 10 ايام. في الارض الجيريه رايه المحاياه بعد 20 يوم. وطبعا رايه المحاياه برضو في الاغلب يعني الكل ما عدا الارض الرمليه بعد 7 ايام 8 ايام 10 ايام. والارض القديمه اللي هي الطينيه معاك من 21 يوم من 3 اسابيع ل 4 اسابيع. دي رايه المحاياه وما تزودش عن كده. تمام. بعد كده اللهم صل على النبي كل رايه بين الرايه والثانيه من اسبوعين ل 3 اسابيع، يعني من 15 يوم ل 21 يوم. طبعا القمح بيروى من 4 ريات ل5 ريات في وجه بحري، وفي الصعيد لحد 6 ريات. وفي الارض الجيريه من كل 10 ايام كل 15 يوم مفيش مشكله. الارض الرمليه نفس القصه عشان ما بتحتفظش بالميه. تمام. هنخش على الاخطاء التي يفعلها المزارع القمح واذا فعلها تدمر المحصول وتقلل انتاج المحصول. اخطاء في عمليات الري. يلا بينا. طبعا زي ما انتم عارفين تعتبر عملية الري ديت من اخطر عمليات الري، العمليات المزرعية لمحصول القمح. ليه؟ طبعا عشان لا تؤثر تأثير مباشر على نمو المحصول وانتاجه. يعني لو عملت حاجة غلط ممكن تضيع لك محصول القمح، لو التزمت بالمواعيد الصح والري الصح بيديك افضل انتاج. طبعا في 7 اخطاء هنتكلم عنهم، ومن الاخطاء الشائعه والمعروفه بقى اللي بعض مزارعي القمح اللي بيفعلوها واحيانا تدمر محصول القمح وتقلل الانتاج. اول حاجه التغريق في الري والاسراف في المياه وسوء الصرف، حيث تكون كفاءة عملية التسميد والاستفادة من السماد منخفضة جدا بالنسبة للنبات، لأن كفاءة السماد تعتمد اعتمادا كبيرا على عملية الري. فكلما كان الري معتدلا وجيدا مع صرف المياه الزائد كانت كفاءة السماد في أعلى درجاتها، وينعكس ذلك على حالة النبات. طبعا معنى دي ايه؟ معنى ان انت لما بتروي بتغرق الارض ميه وما بتصرفش الميه كويس، ده سوء صرف للميه، ده برضو بيؤثر في عمليه، حتى بيؤثر في النبات. وحتى كمان لو انت كمان النبات ما بيستفادش استفاده كامله من الايه السماد انت بتحط له، كان كيماوي يوريا فوسفور نترات اي سماد انت بتحطه له ما بيستفادش منه الاستفاده الكامله. يبقى الاعتدال في الري، لا تغرق ولا تقلل. دي اول حاجه. يبقى اول حاجه وخطا معانا التغريق في الري والاسراف في المياه وسوء الصرف كمان، يعني دي اول خطا معانا. تاني خطا معانا ان شاء الله النهارده تاخير عمليه الري الى 40 يوم او اكتر.
طبعا في ناس كتير بتتأخر على رعاية المحياة أكتر من 40 يوم، يعني 40 يوم 45 يوم وتوصل لحد 50 يوم كمان. طبعا في ناس بتعتقد ان تأخير رعاية المحياة اللي هي التشتية طبعا بيشجع ويزيد التفريع وكلام من ده. طبعا الكلام ده مش صح طبعا. واهمية رعاية المحياة انها بيضاف معاها الدفعة التسميدية، يعني انت الدفعة اللي هي الدفعة التانية من السماد دي الأساسية. خلي بالك في ناس بتحط السماد كله في اللي ايه في رعاية المحياة دي، فبتحاول ما تقللش ما تزودش فترة بتاع اللي هي الري بين رعاية الزراعة ورعاية المحياة. يعني رعاية المحياة عندك من 21 يوم لحد شهر، يعني لو كترت قوي مثلا 35 يوم بالكتير، يعني أقصى 35 يوم، فما تكترش عن كده. وكمان طبعا عشان النبات دي في اهم مرحله للنبات، هي المرحله ديت في عمر النبات اللي هي التفريع وانتاج اللي بتنتج خلفات، وبدورها تحديد لايه لمداخلات اكتر من الماء والسماد. يعني انت المرحله ديت اللي هي من بعد الزراعه لحد شهر، الفتره دي بيبقى فيها طور التفريع وفيها انشاء البذرات والكلام ده كله، والخلفات اللي بتخلفها الجمح. ده عايز تخليه اقوى ويجيب خلفات اكتر ويجيب تفريح كويس، اديله دعم بقى، اديله دعم بالميه والسماد، ما تاخرش عليه زياده عن اللزوم. عشان انت لما بتاخر عليه ممكن نبات يصفر ما يقدرش يقاوم. عايز حاجه تشجعه على النمو وعلى الاستمراريه. دي ايه او تاني خطأ معانا. تالت خطأ معانا تأخير الراية التانية اللي هي راية المحياة، يعني الراية اللي بعد المحياة ديت اللي هي التالتة طبعا. الراية ديت او التانية بعد المحياة، التانية بتبقى مثلا من بعد اسبوعين لثلاث اسابيع من الايه من الزراعة. طبعا دي بتكون امتى؟ يعني احنا مثلا لو انت زارع 15 11 هنقول مثلا هتروي بعد شهر، يبقى ايه 15 12. الراية التانية دي بتبقى مثلا ايه هتبقى معاك من لحد 1 يناير في اول يناير، او مثلا 5 يناير 10 يناير في الرينج ده. في ناس بقى بيقول لك لا احنا مش هنروي الراية ديت الا بعد ايه 7 فبراير. ليه بقى 7 فبراير؟ يعني عشان شهر طوبة، بعد ري الجمح في شهر طوبة من 9 يناير ل 7 فبراير. ليه مش هتروي في شهر طوبة؟ عشان الارض بتكون سجعان، والكلام ده غلط طبعا. عشان يضاف هذه على الري طبعا في ناس بتحط الكيماوي على 3 دفعات، دفعة تنشيطية مع مرات الزراعة، ودفعة التانية مع رية المحياة، والدفعة التالتة مع الايه مع الرية اللي هي التانية دي او الرية التالتة، هي التانية بعد المحياة او التالتة من الزراعة. هي لا ايا كان دي تسمية ودي تسمية. عشان كده يفضل عدم تأخير الري اللي هي بعد المحياة ديت، عشان النبات طبعا بيكون في نهاية التفريع، وبرضه في بداية اللي هي زي ما بيقولوا كده العقد، يعني بيكون السنبلة داخل النبات من جوه، يعني بيبقى النبات الجمح بيبقى عاقد، يعني فيجب عدم تعطيش النبات في المرحلة دي. رابع خطأ معانا ان شاء الله. طبعا رابع حاجة تغريق ظهر المصطبة في حالة اللي هي الزراعة على مصاطب بعد رات الزراعة. الصح طبعا ان انت بتروي، طبعا رات الزراعة ديت بتغرق الارض تمام، انت زي الكتاب ما بيقول، وبتخليها ما بتخليش حتة فاضية فيها لما بتخرب المية. بعد كده بالارض بتروي في قلب الخط وتروى نشع، يعني انت بتروي من قلب بطن الخط، بس قلب الخط ده بترويه، وبعد كده بيروى نشع وبتصفي عشان يبقى ايه تصفي الارض معاك وكلام من ده، بس الري والصرف. خامس حاجة تعطيش المحصول، يعني انت زيادة الفترات اللي ايه بين الرية والاخرى. يعني كل رية مثلا ممكن يروح على شهر وبتاع، يعني بين الرية المحياة على 45 يوم، الرية التانية بعده بشهر، الرية التالتة بعدها مثلا ب25 يوم 30 يوم. يعني زودت معدلات يعني ايه طولت فترات اللي ايه الري بين الرية والتانية. ده اسمه بقى طبعا تعطيش المحصول. طبعا تعرض النبات ده بقى بيعمل ايه في النبات؟ بيعرضه لاجهاد مائي، ويتمثل الضرر ده عن كده ايه بتوقف نمو الاوراق والبراعم الفرعيه، وعليه يتم تاخير نمو الاوراق والافرع، وتدفع النبات لتكوين السنابل، ويكون نمو النبات ضعيف جدا، وينعكس ذلك سلبا على الايه مقاومات المحصول. يعني انت بتعطش المحصول، طبعا ده بيقلل نمو الاوراق والبراعم والتفريع والكلام ده، وبناء عليه يدفع النبات طبعا الفتره ديت بين الفتره بتطور البتاع دي بيخليه يجيب السنبله بسرعه. طبعا لما تجيب السنبله السبله ديت الحبايه الجمح دي بتاخد مصدرها منين؟ من الاوراق والسقان والكلام ده، فهو مفيش ورق ولا فيه براعم ولا الكلام ده، هتجيب مش هتديك الحبايه الكامله النمو من الحبايه الكويسه الممتلئه كده، هتديك حاجه ضعيفه جدا في الانتاج. سادس حاجه عدم صرف المياه الجيد.
طبعا الزائد بعد الري مباشرة، حيث يكون طلب صرف المياه الزايد بعد الري من مقومات نجاح زراعة الجمح، ويحل كثيرا من المشاكل المتعلقة بالتربة والتسميد نتيجة عن التغريق وسوء الصرف خصوصا في الأرض اللي هي الطينية. يبقى سادس حاجة عدم الصرف الجيد للمياه بعد الري. ده طبعا من الأخطاء الشائعة، طبعا بيقول لك سيب الأرض تشرب ميتها، مش عارف ايه، ما تصفيش المية عشان تشرب ميتها عشان تاخد الكيماوي كله، لا كده غلط. لازم المية تصرف المية الزايدة. كده كده الأول المية بتيجي على السماد، النبات المية بتوصل للجدر، والنبات بيستفاد من السماد 100%. فهي ميه زايده خلاص، طالما هو اكتمل ان الري وتمام التمام وميه زايده فقط في الارض، صف ارضك 100. حتى عشان لو قدر الله تعرض الارض الجو فيه مطر وبتاع، ما تجيبش ميه على ميه ويعمل او تجيب لك امراض وكلام من ده، ويعمل لك رطوبه في الارض، يجيب لك امراض الصدى والحاجات دي. سابع حاجه طبعا الري في وقت هبوب الرياح. طبعا دي اكبر مشكله، طبعا طبعا لازم تاخد بالك منها، تروي الري في الوقت الصح، طبعا تتابع الارصاد الجويه والمناخ والكلام ده علشان ما تعرضش الجمح للرقاد. طبعا لما تعرض الجمح للرقاد طبعا بيحصل اضرار كبيره جدا، وانا عامل فيديو عن الرقاد اتمنى كنتوا تشوفوه. وطبعا من 3 ايام كنا رشينا دواء العفش، وزي ما انتم شايفين قدامكم كده طبعا احنا كده وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى اكون وصلت لكم معلومه، ولسه مكملين برضو معاكم عن زراعه الجمح في مصر من الزراعه حتى الحصاد، ومستمرين معاكم دايما. لو حابب تكمل معانا وتشوف دايما اخر حاجات عن زراعه الجمح، وتتابع دايما فيديوهات عن زراعه الجمح وباقي المحاصيل الاخرى، اشترك في القناه وفعل الجرس لو انت مش مشترك معانا. لو انت مشترك معانا وعجبك الفيديو، شير الفيديو واعمل له مشاركه على الفيس، على الواتساب، على الماسنجر، عشان غيرك يستفيد ويوصل لاكبر عدد ممكن من اخواتنا الفلاحين والمهتمين بزراعه الجمح في مصر والعالم العربي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.